برحب بحضراتكم مشاهدينا الكرام مرة أخرى، ويسعدني أن أستضيف من داخل البهو الفرعوني بمجلس النواب الأستاذ الدكتور كريم درويش، عضو لجنة العلاقات الخارجية بمجلس النواب وأستاذ الاقتصاد والعلوم السياسية. برحب بيك. اهلا وسهلا استاذ جورج، زي حضرتك. بداية وأنت أستاذ أيضا في العلاقات الخارجية، نتحدث عن علاقات مصر الخارجية خلال عامين. كيف اتجهت مصر لأن تفتح لها علاقات جديدة خاصة مع القارة الأفريقية، ثم يعني نتابع أيضا العلاقات المتنوعة في جنوب شرق آسيا وروسيا التي عادت علاقاتها لتنطلق من جديد. نبدأ بالعلاقات المصرية الأفريقية. والله انا اولا بشكر حضرتك جدا على السؤال ده، لان ده سؤال مهم جدا. لان انا بحكم عملي السابق في وزارة الخارجية قبل ما اكون عضو في مجلس النواب، كانت الفترة اللي عملت بها في وزارة الخارجية بتتسم بالكلاسيكية جدا في العلاقات الخارجية المصرية، وكانت علاقات يعني هادئة ومستمرة. النهاردة احنا بنتعامل بشكل أوسع بكتير، بنتعامل بشكل براجماتي جدا في علاقاتنا الخارجية. زي ما حضرتك تفضلت، رجعت أفريقيا تاني على الخريطة، خريطة العلاقات الخارجية المصرية، بعد ما كان في هدوء نسبي في التوجه نحو أفريقيا. سيادة الرئيس كان يعني بادر بالاتجاه نحو أفريقيا، وبناء عليه العلاقات الخارجية مع بالذات دول حوض النيل والقارة الأفريقية بالكامل رجعت إلى حد كبير لمستواها الطبيعي. طبعا زي ما حضرتك تعلم، احنا في مجلس النواب بادرنا بإنشاء لجنة للعلاقات الأفريقية خارج نطاق لجنة العلاقات الخارجية، بحيث ان احنا نبدي او نعطي هذه القارة الأهمية التي تستحقها. وهذه اللجنة منوط بها العمل في القارة الأفريقية ككل. وطبعا فيما يخص جنوب شرق آسيا وروسيا والصين والقوى الجديدة التي ظهرت على الساحة، منها مثلا الهند أو البرازيل أو جنوب أفريقيا، فكان في توجه محترم جدا مننا ناحيتهم. ما بقتش العملية، كان في تركيز في فترة من الفترات على أوروبا الغربية وأمريكا الشمالية، ولكن الآن أصبحت السياسة الخارجية المصرية أوسع وأعم، وبتتعامل ببراجماتية فيما يخدم مصلحة مصر. بجانب الاتجاه نحو جنوب شرق آسيا والصين، أيضا ظهرت زيارات لفخامة الرئيس السيسي لكازاخستان، لليابان، لكوريا الجنوبية. كيف كان لهذه الزيارات انعكاس على مصر، خصوصا على المستوى الاقتصادي وأيضا على التعليم؟ بالنسبة للتعليم، طالما حضرتك ذكرت التعليم، فهو معروف ان مستوى التعليم في اليابان من اعلى المستويات في العالم. يعني هي جايز تكون نمرة واحد في التعليم فنلندا، ونمرة 2 اليابان، بس يعني بيتراوحوا، مرة دي واحد مرة دي 2. فطبعا احنا لو قدرنا نستفيد من التجربة اليابانية في التعليم ونطبقها عندنا، دي طبعا هتحقق لنا طفرة كبيرة جدا في مجال في التعليم اللي احنا محتاجينه. لان زي ما سياسة الدولة وسيادة الرئيس تفضل، التعليم هو الدعامة اللي هتقوم البلد. بدون التعليم يبقى احنا يعني بنحاول في مجالات كثيرة لازم يعضدها التعليم علشان يبقى في تكامل واستدامة في النمو. بالنسبة لكازاخستان، أنا بعتقد أن دي، أنا في رأيي الشخصي، كانت من أنجح الزيارات، لأنها أنا شايف أنها كانت زيارة استراتيجية جدا جدا، ولها معاني ولها فعلا مغزى عميق جدا جدا من جميع النواحي، سواء من الناحية الجغرافية أو من ناحية القمح أو من نواحي كتيرة جدا جدا. فبعتقد نفس الشيء بالنسبة لكوريا الجنوبية. كوريا الجنوبية يعني أحد القوى الصاعدة والصاعدة بقوة جدا، لها استثمارات محترمة جدا في مصر، لنا بيهم علاقات. هم بصراحة في كوريا بيتذكروا لنا دائما ان احنا كنا اول الدول التي اعلنت اعترافها بكوريا الجنوبية. فطبعا يعني العلاقة مع كوريا الجنوبية تكمل او يعني تقفل المثلث بتاع الزيارات الثلاثه. وطبعا سياده الرئيس في اختياره دايما بيبقى يعني محدد الدول التي لها في هذا التوقيت الاهميه المناسبه. ايضا كان هناك نموذج لنظام مروري امثل في كازاخستان، يعني انعكس بالتاكيد على استفادتنا من هذه الزياره. ننتقل من هذه المنطقه الى العلاقات المصريه الروسيه التي يعني انتعشت جدا في هذه الآونة. نحن تربطنا بروسيا علاقات قديمة جدا جدا، ساءت وتدهورت في حقبة الرئيس الراحل السادات، ثم عادت مرة أخرى في عهد الرئيس الأسبق مبارك، ووصلت إلى قمة الصداقة الحميمية بين الرئيسين بوتين والسيسي في هذه الآونة. كيف تنعكس هذه العلاقات على مصر
ووضع الولايات المتحدة يعني أقاويل عن تخوفها بل وارتعاد الرئيس أوباما عند زيارات الرئيس السيسي لبوتين في بعض الأحيان، كما تأتي بعناوينها هذه الصحف الأمريكية؟ هو زي ما حضرتك تفضلت، هو العلاقة بيننا وبين روسيا علاقة قديمة وقوية جدا، وكانوا بصراحة هم يعني عندهم يعني نوع من الحزن لما العلاقة حصل لها بعض الفتور، وأصبح إن في نوع من التباعد بيننا وبين روسيا. وفي الفترة الأخيرة طبعا العلاقات رجعت بحميمية وبقرب شديد جدا، وهم اطمأنوا، لأن حتى في الفترة اللي قبليها مع الأسف كانت العلاقة بتقدم رجل وبتأخر رجل، ما كانتش يعني ما كانوش، لو سمحت لي في هذا اللفظ، مطمئنين الى التوجهات المصريه. النهارده هم مطمئنين، النهارده هم شاعرين ان احنا فعلا في حميميه في العلاقه، في يعني عوده بقوه للعلاقات بيننا وبين روسيا. ما اصبحتش عمليه ان احنا بنغازل روسيا علشان نحقق مصلحه على الناحيه الثانيه، لا، ده اصبح ان احنا يعني بنتعامل معاهم بمنتهى الاحترام وبالمصلحه، وفي نفس الوقت احنا بنحاول ان احنا نوازن بين العلاقات بحيث ان احنا ما يبقاش في اتجاه بالكامل ناحيه احدى هل انتقص ذلك من العلاقات المصريه الامريكيه، او قلت او خفت شعاعها بعض الشيء؟ هو احنا طبعا في توازن في العلاقات بيننا وبين الدول كلها، وقد يكون ان الاول هو اللي ما كانش صح، ان احنا كنا كفه ناحيه الولايات المتحده بالكامل. النهارده الكفه متعادله او متساويه الى حد ما، وده اللي احنا المفروض فعلا نبقى بنعمله. ولو الولايات المتحده عندها تخوف او عندها يعني بعض الصحف اللي بتطلع زي ما حضرتك اتفضلت بتقول يعني ان مصر متجهه في هذا الاتجاه، فيعني ده بحكم ان احنا بنوازن في علاقاتنا الخارجيه، وبنعتمد على الروس زي ما بنعتمد على الامريكان، ان احنا يبقى بيننا وبينهم شراكه وبيننا علاقات قويه. ماذا بشأن العلاقات مع الاتحاد الأوروبي، وخاصة ألمانيا، فرنسا، إيطاليا؟ ويعني لنأخذ كل دولة على حدة، ولنبدأ بفرنسا التي ازدهرت العلاقات خاصة العسكرية في الآونة الأخيرة بعد الرافال والمسترال. طبعا هي العلاقات بيننا وبين فرنسا حضرتك تعلم علاقات قديمة جدا ومتوازنة ومستمرة، ويعني الفرنساويين يعني لازم الواحد يقول ان هم كانوا في الفترات اللي مصر شهدت فيها يعني مثلا نوع من بعد بعض الاصدقاء التقليديين، لا، فرنسا ما كانتش، يعني فرنسا كانت دايما ثابته على موقفها وعلاقتها مع مصر، سواء في 30 يونيو او قبل 30 يونيو كانت دايما مع مصر. بالنسبه للاتحاد الاوروبي وبالنسبه لالمانيا على وجه الخصوص، عشان حضرتك تفضلت، احنا كان في زياره مؤخرا رئيس البنك المركزي. مظبوط يا فندم، مظبوط يا فندم. كان رئيس البنك المركزي موجود، وكان معاه مستشار الامن القومي للمستشاره انجيلا ميركل، وكانوا بيزوروا مصر، وده بيبرز اهميه مصر، لان دي حضرتك شايف كان في نائب المستشاره ميركل كان لسه موجود، وزير التجاره والصناعه الالماني كان موجود، في وفود رجال اعمال من المانيا موجودين بصفه مستمره، ومن فرنسا برضو يعني طبعا يعني، بس انا على الزياره الاخيره دي بركز على المانيا، وتبعها مستشار الامن القومي ورئيس البنك المركزي الالماني. طبعا ده بيبين او بيبرز اهميه مصر بالنسبه لهم وبالنسبه لاوروبا بصفه عامه، لان طبعا زي ما حضرتك عارف فرنسا والمانيا هم العمود الفقري بتاع الاتحاد الاوروبي. لكن دكتور كريم درويش، هذه الزياره التقى فيها الرئيس السيسي برئيس البنك المركزي وبمستشار الامن القومي ايضا للمستشاره ميركل، كيف تقرأ الدلالة لزيارة البنك المركزي؟ ما معنى أن يعني يقوم بزيارة مصر والالتقاء برئيس مصر منصب كهذا؟ ماذا يعني؟ تمام. هو بالنسبة للقاء الرئيس السيسي برئيس البنك المركزي الألماني، ده طبعا أولا ألمانيا مهتمية بمصر في جميع النواحي. البنك المركزي الألماني عنده جايز أهمية خاصة للاستثمارات الألمانية الكبيرة اللي موجودة في مصر حاليا، والاتفاقيات اللي وقعتها مصر بينها وبين ألمانيا. فطبعا احنا عندنا طبعا شركة سيمنز الألمانية وقعت عدد من الاتفاقيات، في شركات أخرى ألمانية جت وعملت
عدد من الاتفاقيات في مصر. فالبنك المركزي الألماني برضو كان في مقابلة قبليها مع محافظ البنك المركزي، وطلعوا على سياسة البنك المركزي فيما يخص الموقف بتاع البنوك المصرية وسلامتها وملاءة البنوك المصرية والتزاماتها بمتطلبات اتفاقيات بازل. وطبعا احنا عارفين يا فندم ان الألمان يعني بيحاولوا ان هم يكون في بينهم وبين شركائهم دايما تواصل مستمر. فالزياره بتاعت رئيس البنك المركزي وبتاعت مستشار الامن القومي دي جايه في اطار من التواصل واطار من الدعم لمصر والوقوف بجنب مصر في الاوقات اللي احنا يعني في ناس بتتكلم على نقص الدولار وكده، فهم جايين يشوفوا يعني الصوره بصوره واضحه، واعتقد ان هم اطمأنوا الى الوضع كتير جدا بعد زيارتهم. كما التقى هذا الوفد ويعني هؤلاء المسؤولين بالرئيس السيسي، هكذا التقوا بمجموعه من مجلس النواب، كنت سيادتك من ضمن هذه المجموعه، عايزين نعرف فحوى هذا اللقاء واهميته. هو كان لقاء مهم جدا، وهو اللقاء ده كان احنا كنا في زيارة لألمانيا، وهذا اللقاء جاء يعني برضو بناء على ما تم مناقشته في برلين في البوندستاج ومع الخارجية الألمانية. وكان أول حاجة عايز أقول لحضرتك ذكرها مستشار الأمن القومي المصري، قال إن استقرار مصر هو استقرار للعالم، طبعا استقرار للمنطقة وله انعكاسات دولية. وكان يعني عندهم اهتمام شديد جدا ان يعني الوضع بتاع اللاجئين يبقى متوضح لهم، لانه هو يا فندم احنا ما نقدرش نقول مستضيفين، احنا دول اهلنا سواء في سوريا او في العراق او في ليبيا او في السودان او جميع دول اهلنا ودول معانا، فهم مش عارفين احنا مستوعبين هذا العدد ازاي. تمام. هم لما راحوا اوروبا شفت حضرتك يعني بعض الامور التي ظهرت وما كانتش متوقعه. النهارده احنا مصر بتستضيف ملايين من اللاجئين، واحنا يعني ما عملناش زي دول تانية ان احنا رحنا قلنا لهم طيب عايزين او يعملوا لنا او سهلوا لنا او الكلام ده كله، لا يعني. تمام. فدي نقطه. النقطه الثانيه ان هو برضو كان في موضوع الحدود، وكنا بنتكلم ازاي ان احنا عندنا مع ليبيا 1200 كيلومتر من الحدود المشتركة، وهذه الحدود بتمثل لنا مسألة أمن قومي. فكنا عايزين نعرف لو ممكن يعني نستفيد بالتكنولوجيا والتقنية الألمانية ان احنا يبقى في بينا اتفاقات ان احنا نقدر نراقب الحدود، لان طبعا احنا من ناحيتنا قايمين بالواجب بتاعنا على اكمل وجه، ولكن محتاجين ان احنا برضو نطمئن انها تبقى على اعلى مستوى. تناقشنا في امور اخرى عديده، قد يكون يعني المواضيع المهمه ان احنا اتكلمنا فيها هي موضوع التدريب المهني واللي هو الفوكيشنال تريننج، لان المانيا متقدمه جدا في هذا المجال، وفي اتفاقيه بيننا وبينهم بحوالي 30 مليون يورو. فقلنا لهم لا، ده لا يرقى الى مستوى المانيا ان تبقى اتفاقيه ب 30 مليون يورو. احنا عندنا يعني عدد محترم جدا من الشباب في حاجه الى هذا التدريب، وانتم عندكم المعرفه والنو هاو اللي نقدر ان احنا نستفيد بها، فلازم ان نتعاون ونجد اتفاقيات اخرى بكميات بمبالغ اكبر بكتير للاستفاده في موضوع التدريب المهني. فيما يخص الطاقة الجديدة والمتجددة، هم عندهم اهتمام كبير جدا بالاستثمار في الطاقة الشمسية، وطبعا احنا يعني احد العلماء هناك في المانيا من له باع طويل في مجال هذه الطاقه، الاستاذ ابراهيم سمك. طبعا استاذ ابراهيم سمك، احنا عندنا علماء كتير جدا يا فندم، عندنا الاستاذ ابراهيم سمك، عندنا الاستاذ هاني عازر، يعني مصر ذاخره، وبالذات في المانيا. يعني لو حضرتك شفت محطه القطارات في برلين، بالظبط محطه القطارات بتاعت برلين، المهندس هاني عازر اسمه مكتوب، والمهندس ابراهيم سمك في الطاقه الشمسيه والطاقه الجديده والمتجدده، اسماء يعني بتحترم ولها صدى كبير جدا في المانيا. فزي ما حضرتك تفضلت طبعا موضوع الطاقه الشمسيه بالذات فيما يخص زراعه 1.5 مليون فدان، ازاي نستفيد من الطاقه الشمسيه ومن توليد الطاقه الشمسيه في هذا المشروع العملاق. ده كان
ابرز المواضيع في خلال لقائكم بهذا والله هو كان في مواضيع تانية برضو اتكلمنا معاهم فيها، ولكن يعني لما الحياة البرلمانية في ألمانيا ألم يعني تتطرق النقاشات إلى تبادل الخبرات؟ نحن نعلم أننا برلمان قديم منذ 1867، ولكن هل هناك تبادل للخبرات بين البرلمانيين؟ والله يا فندم حضرتك لمست نقطة مهمة جدا، لأن هم يعني زي ما تقول كده مستعجلين في تشكيل جمعية الصداقة البرلمانية. هم شكلوها من جانبهم وعايزيننا ان احنا برضو نسارع او نبادر بتشكيل جمعيه الصداقه البرلمانيه اللي هي في البرلمان المصري. طبعا جمعيه الصداقه البرلمانيه بين البرلمان المصري والبرلمان الالماني، وان شاء الله احنا يعني مع الدكتور علي عبد العال بدانا ان احنا نتكلم في هذا الموضوع، وان شاء الله نشكلها في اقرب فرصه. فيما يخص التبادل الزيارات، فهم ان شاء الله تم توجيه دعوه للمستشاره انجيلا ميركل لزياره مصر، واكدنا عليها هذه الدعوه وقلنا لها انها لما تزور مصر نتشرف انها تزورنا في البرلمان ان شاء الله. شكرا جزيلا استاذ الدكتور كريم درويش، عضو مجلس النواب وعضو لجنه العلاقات الخارجيه بالمجلس. شكرا جزيلا. بشكر حضرتك يا فندم، متشكر لحضرتك جدا، الله يخليك. مشاهدينا الكرام، نتواصل مع حضراتكم من داخل البهو الفرعوني بمجلس النواب بعد هذا الفاصل.